مشيت دوّزت عند واحد الطبيب وقال لي عندك un souffle cardiaque. واش هذا مشكلة كبيرة؟ واش هذا مرض اللي خطير؟ هذا واحد السؤال اللي كيسولوني عليه بزاف ديال الناس. أول حاجة لو souffle cardiaque ماشي مرض. إيوا أجي نقول لكم شنو هو هاد النفخة ولا لو souffle cardiaque باش ما يبقاش دايما مخلوعين. لو souffle cardiaque كتسمعوه ولا كيسمعوا الطبيب سواء كارديولوج ولا أي طبيب آخر فاش كيحط السماعة على لا ريجيون ديال القلب ديالك. وهنا ولا بدا خصني نفسر لكم واحد الحاجه اللي هي مهمه. كاينين جوج اصوات كتسمعوهم بالسماعه في لا ريجيون ديال القلب اللي عندهم علاقه مباشره بيان سور بالقلب. هاد الاصوات كنعتبرهم اصوات طبيعيه لانهم كينتجوا فاش الصمامات ديال القلب كيتسدوا. اما لو سوفل كاردياك ولا ديك النفخه اللي كنسمعوا في القلب هي واحد الصوت اللي كيكون زايد، وعلى حسب المنطقه بالضبط اللي كنسمعوا فيها وعلى حسب التوقيت ديالو وعلاقته مع الاصوات الطبيعيه كنقدروا بطبيعه الحال باستعمال الستيثوسكوب فقط انا نعرفوا اشنا هو المشكل اللي عندنا في القلب. وعلى ذكر الستيثوسكوب، واش عرفتوا شكون هو العالم اللي لقى لنا الستيثوسكوب؟ هو في 1816 واحد العالم سميتو لاينيك. بطبيعه الحال ما بقيناش اليوم كنعتمدوا غير على الستيثوسكوب. اليوم في الكارديولوجي عندنا ليكوكارديوغرافي اللي كتلعب واحد الدور اللي هو كبير في لو دياغنوستيك. كنقدروا نشخصوا بواحد الدقه اللي هي عاليه امراض اللي عندها علاقه واللي تقدر تنتج لنا لو سوفل كاردياك. جاوبوني في التعاليق، قال لكم شي طبيب ان عندكم ان سوفل كاردياك؟ ولا لا؟